يسعد صباحكم وكل أيامكم يا أحلى صبايا وأحلى عالم. جمعتكم مباركة بالصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. إن شاء الله هيك تكون جمعة خير عليكم وعلى أمة محمد يا رب. يسعد لي كل أيامكم يا رب. هيك فنجان قهوة قبل ما ننطلق على المدرسة ونبلش نهارنا. خلي لي قلبكم صبايا. هون طلعت كان لازمني مرطب ايدين، هلأ حبيت اعملكم هيك جولة بسيطة بمحل المكياج. هذا المحل ما شاء الله ايش بدها المرة بتلاقي عنده. إيه ما شاء الله. هون عملنا فتلة على محل البلور، كانت رفيقتي معي كان بدها طقم فنيجين، طلعنا عملنا هيك جولة انا وياها. خلي لي قلبكم. هون ما شاء الله البرد وانا عم بتمشى لكم وبورجيكم ال new look تبعي. دخلنا هون محل التاني ما عجبنا شيء ابدا بمحل الاول، وهذا كمان يا ريت ما دخلنا عليه. اسعاره اسعار خيالية، موديلات جدا عادية، يعني ما في شي جديد. اسعار يعني لكم من 500 ولا 1250 ليرة. الله يرحمنا يا رب على هالغلا صبايا. هذا الطقم مكتوب عليه اتوقع 950 كان. الله يرحمنا برحمته يا رب، واحد اجلي الحلا يلحق. اي رحنا هيك تفرجنا الفرجة ببلاش مثل ما بقولوا. اي والله هون ما عجبنا شي حتى بهذا المحل. اخر شي دخلنا محل تالت ما شاء الله، يعني الله وفقنا قبل ما نرجع على البيت، يعني سعره كان مناسب وكانت اخر قطعة من هذا الطقم. هيك عملت لكم هيك جولة هيك خفيفة بهذا المحل، كمان طقومته ما اشبه شي واسعاره ما حلوة. انا هذا الطقم عجبني بس سعره بجنن، تقريبا سعره يمكن 900 ليرة يا صبايا. هذا التاني حسيته كتير هيك موديله جديد وغريب. والله كله حلو الحمد لله سبحان الله. هي القهوة لحالها طيبة وحلوة حتى لو شربت بالكاسة كرتون. هذا اللون لفت نظري كتير كتير بالطريق ما شاء الله. هون طلعت الشمس صبايا وكان عم ينزل مطر وتلج هيك مع زخات تلج. هون على السريع رحت على ال market اخدت شي كفتة، قلت على السريع يعني ما ضل فيني حيل اطبخ شي. اخدت هون شي كفتة وكان عندي شوية خس بالبيت ودبس رمان وجبت اللبن، قلت اعمل لهم عيران. الحمد لله على النعمة. هيك يعني عشا خفيف وبحبوه البنات. الله يحميلكم اولادكم يا رب. الحمد لله عطاء ورضا. ان شاء الله هيك تكون تعجبكم فيديوهاتي صبايا. لا تنسوني هيك من دعوة حلوة و like حلو، خلي لي قلبكم. هون كان جوزي على السهرة جايب مانجا، رجعته على البيت، الله يرزقه يا رب. هاي أكلة المفضلة، الفاكهة المفضلة بالشتوية ما شاء الله مثل العسل، اللهم صل على النبي. هون أكيد بنتي ما مستحيل ما تحط إلا لمساتها معي، إلا صوريني أنا كمان عم بعمل معك. أي والله صبايا. هون هي سهرتنا مع الطابة، كان في لعب طابة. طبعا أنا هون عم بلقط لقطات وجوزي هون عم بتفرج على الطابة. وهيك كان عشانا الحمد لله رب العالمين. الله هيك يديمها نعمة علينا وعمة محمد. الحمد لله عطاء ورضا صبايا. خلي لي قلبكم، لا تنسوني هيك من دعواتكم الحلوة وهيك مشاركتكم للفيديو صبايا. بحب انه تشاركوا لي الفيديو لهيك رفقاتكم لاخواتكم. خلي لي قلبكم صبايا لحتى هيك ترتفع عندي المشاهدة والاشتراكات عندي صبايا. هيك لقطات خفيفة لقطت لكم اياها بالتصوير. انا اصلا عندي هوس قبل يعني اليوتيوب، عندي هوس كتير اصور. قلت طالما عندي هوس وعندي خليني انه اعمل قناة وانزل. وهلا بقولكم bye صبايا.